متابعينا على سناب شات بتتذكروا هذا المكان، اجينا عليه من فترة قريبة، جربنا مطعم هون، بس اليوم جايين بتجربة جديدة، هي تجربة النادي الصحي والسبا. فراح نعرفكم عليه وتشوفوا على أهم ال products والأشياء اللي بيقدمها هذا السبا. المكان كتير حلو، هي البراري. احنا هلا وصلنا النادي الصحي، اسمه Heart and Soul. هو في مكان للبنات ومكان للشباب، حتى كمان لل couples في عندهم اشياء و products، وكمان صالات مخصصة لهم. هلا رح نورجيكم اياه كيف شكله من الداخل. هاي غرفة المساج. هلا راح ابلش ال treatment وراح احكي لكم ال result بعد ما اخلص. نور راح يكون معي اليوم بالجلسة، وراح يبلش هلا بمساج الرجلين، وبعديها راح ننتقل على مساج الجسم. بصراحة المساج كان أكثر من رائع. وهلا دور ال shower، والشغلة اللي لفتت نظري إن عندهم shower داخلي وكمان عندهم shower خارجي، اللي بيحب ياخذ ال shower ببلكونة مسكرة بهالطريقة هاي. راح اخذكم جولة بالمكان. الطابق الثاني هو طابق للشباب، الطابق الاول هو للبنات. هنا هاي الغرفة اللي بتسوى فيها ال wax لكل اللي بيحبوا يعملوا خدمات ال waxing، فهي الغرفة لل wax، غير خدمات المساج المتوفرة والبديكير والمانيكير، وكمان خدمة الحمام اللي موجودة هنا للرجال، كمان مثلها موجودة للبنات. فهلا رح نورجيكم الغرف، وهاي اعتقد انها غرفة ال couples، بس هلا بنتأكد. يا هي غرفة ال couples، إذا كانوا اثنين حابين الخصوصية ويشوفوا خدمة معينة يستخدموها هون، فبيقدروا يجوا لهون وياخذوا ال service كاملة. غرفة البوديكير تاعت الرجال، وفي مثلها تحت غرفة للبنات، وكمان ممكن توفر الخصوصية إذا بدك تحط هاي البرداية بهاي الطريقة، فهيك عم تتوفر الخصوصية للشخص اللي بيكون قاعد هون وبيستخدم ال service. وهذا هو الصالون اللي بده يجي يقص شعره أو يعمل style. هذا هو الصالون تاع الرجال، ومثله موجود برضه للنساء. هلا بدي احكي لكم شوي عن الاسعار. الاسعار هون بتبلش للرجال من 75 درهم لقص الشعر، وبالنسبه للبوديكير اللي ورجيتكم اياها قبل شوي فهي بتبلش من 80 درهم.